وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الأعزاء ديالي الغزلان اللي ديما متبعين اختكم نزهة. حنا دابا ما نبقاو نقولوا لا هادي لا هادي، حنا واحد الملف عندنا ديال واحد المرحومة سعاد اللي هي تعذبت في الحياة ديالها وما بغاواش تاخذ حقها في الممات ديالها. هاد الناس اللي كتحاربنا، هاد الناس اللي كتعارضنا، هاد الناس اللي يعني بزاف حشومه كاع. وكنحب الله تكون فينا الانسانية، نكونوا راه حنا مسلمين. يعني واحد الانسانة ماتت ديك الموتة هكاك واتضح، ماشي تتضح يعني صافي، يعني تعرفت بانها ماتت متسممه. يعني نديروا اليد في اليد ونتعاونوا بعضياتنا، ماشي تنوضوا تضربوا فينا وتضربوا في الحق وتضربوا ما تبغيوش ديك السيدة تاخذ حقها. يعني الله من هذا منكر منكم، وحسبي الله ونعم الوكيل منكم. حنا عزرنا الام والاب والاخت، يعني اللي مشينا عندها وعرفنا شنو كاين، عرفنا ملف صعيب وماشي غير صعيب، لان هذاك السيد هذاك الزوج ما يعني راه مكون مع صحابو اللي كيعاونوه، اللي كيدافعوا عليه، واللي كيحاربونا، واللي كيدخلوا القنوات ويسبوا ويهددوا، واللي كيبغي يطلق لك قال لك عندهم هما، قال لك عندهم هما اوديويات ديالي عطاتها لهم ديك المجهولة الهوية. انا ما كنتهددش وما كنخافش، وهذيك السيدة راه حسابها تالي، هذيك السيدة حسابها تالي، لان راه عندنا القضاء الحمد لله، عندنا القانون في البلاد، ماشي عندنا الفوضى. السيدة مكالمات شخصية مسجلاهم وكتفرقهم، الحمد لله راه عندنا القضاء. دالك ما ديرش ما تخافش باش تعطيهم لكم، تفرقهم عليكم وتبقى نتوما تلقوهم في القنوات ديالكم وفرحانين تضحكوا. هي السيدة شو شنو مسجله عليها فلانه، راكم فضحتوها، بينتوا بانها دايرة اليد معاكم. هذيك ما عمرها كانت مع الحق، هذيك ما عمرها كتبغي الحق لشي حد. كون كانت كتبغي الحق لشي حد كون ما تشدش ملفات عندها عامين جنائيين تستر عليهم حتى تاخذ المحسنه المعتقله عاد تنوض تعطيهم منا حنايا وعاد دير اليد معانا باش تبين بانها يعني هي مسكينه ديما يعني مع الحق. ما عمرك هذيك مجهولة الهوية كنتي مع الحق، ما عمرك كتدافعي على الحق، لان انتيا مريضه اصلا. علاش كتنزلي الباطل على الناس، كتنزلي التهم، تبوحيط. شنو نقول لك، الله اللي غادي يتولاك، والله اللي غادي يخلصك على حسب الافعال ديالك. كانت نيتك صالحه غيخلصك عليها الله، كانت نيتك سيئه من الاول راه ربي غادي يخلصك. ولكن باش تبقاي تفرقي مكالمات على قنوات وديري اليد معاهم، حنا كندافعوا غير على الحق. حنا بغينا غير ديك السيدة اللي ماتت متسممه بغينا لها حقها. انت كتديري اليد معاهم ماشي حشومه، هذا هو اللي كتدافعي وكديري وكتفعلي وكتركي. وباص والله العظيم الا كنبقى نبزبز على هاد الناس اللي بحالكم، هاد الناس اللي ما بغينش الحق ديال المرحومة سعاد، هاد الناس اللي كتحارب الخير، تتحارب الخير كتغطيه بالشر. سميتو انا غدا ان شاء الله غادي نكون قنيطره على حسب الميعاد. تنتمنى من الله غير الخير لديك الملف ديال المرحومة سعاد، كنتمنى من الله تاخذ حقها ديك المرحومة باش تنعس في قبرها وتطمئن حتى هي. وكنتمنى من الله دوك البنات ديالها مساكن ربي يشد بيديهم. يعني انسان اليتم راه خايب، انا اللي مجربه اليتم 33 سنة، 33 سنة باش مات الوالد ديالي، وما عمرو بغى يتنسى ليا الموت ديالو ولا الحنان ديالو ولا العطف ديالو ولا الخير ديالو. يعني الوالدين راه شي حاجة كبيرة، بالاخص خلات ديك الطفلة الصغيرة خلاتها مسكينه. يعني واش مرات الاب عمرها كتربي؟ ما عمر مرات الاب كتربي. عمر مرات الاب. ها هو الملف عندنا ديال الطفلة ايمان، شوف العذاب اللي عذباتهم، وحده راه في القبر والثانية اللي كانت في الطريق. يعني هاد الناس حرام عليكم اللي كتعاونوا على الظلم، حرام عليكم اللي ما بغيتوش الحق ديال دوك الطفلتين ديال امهم باش تنعس في قبرها. يعني حشومه، راه كنا غنموتوا، راه كنا غنموتوا، وكل واحد غيتحاسب في قبره بوحدو، ما غيتحاسب مع حد. اللي دار الشر غيتحاسب به، اللي دار الخير غيتحاسب به، غادي يعاونوا في القبر ديالو ومن عذاب القبر. كنتمنى الضمير ديالكم يصحى، هذوك الناس اللي كتعاونوا على الظلم، كنتمنى الضمير ديالكم يصحى وتطلبوا حتى نتوما معانا الحق ديال المرحومة سعاد وديك السيدة باش تنعس في قبرها وترتاح. يعني ضروري تاخذ حقها، ما خداتش حقها وما بانش الفاعل اللي دار لها السم، راه ما عمرها ترتاح في قبرها، ما عمرها ترتاح في قبرها، والروح ديالها ديما غتبقى كتسارى، يعني حتى تاخذ حقها. كنتمنى الضمير ديالكم يحيا، كنتمنى الضمير ديالكم يصحى اللي كتعاونوا على الظلم. كنتمنى من الله يعني تصحاو ومرة واحدة في حياتكم ديروا الخير وطلبوا الخير ديال ديك المرحومة، وطلبوا لها الرحمة وحقها، حقها هو الاول، اطلبوا لها الرحمة، خذوا لها حقها ويبان اللي عطاها التسمم باش ترتاح ديك السيدة في قبرها وتنعس حتى هي بحال الموتى اللي ميتين. كنتمنى من الله صوتي يوصل دوك الناس اللي كتضرب فينا، اللي باغا تغطي على الحقيقة، اللي كيتعاونوا مع الزوج. كنتمنى من الله يصحى الضمير ديالهم ويعاونوا باش تاخذ ديك المرحومة تاخذ حقها. كنتمنى من الله، كنتمنى، لان راه ما غنديو معانا والو، راه ما غنديو معانا والو، غير كتانه وشبر وربعه ديال لي صابع هي اللي غنديو معانا. راه ما غنديو معانا لا دار ولا قصر ولا فلوس ولا والو. ملي كتموت كيقولك جنازه رجل او جنازه امراة، ما كيقولوش جنازه ملياردير ولا راه خلا قصوره وخلا، راه ما كيقولوهاش، ولا خلا الطوموبيل وخلا الفيرما وخلا، راه ما كيقولوهاش، تيقولوا غير جنازه رجل او جنازه امراة. يعني كنتمنى الضمير ديالكم يحيا، هذوك اللي كتعاونوه باغيين تغطيو على الحقيقة اللي ما غير ربي ما غاديش يعاونكم، راه غتجيبوها غير في راسكم وغيتندم عليكم الحال، غيكون فات، غتكون c'est trop tard، فات الوقت. ملي غيصحى الضمير ديالكم غيكون c'est trop tard، فات الوقت. ديك الساعات كل واحد يقول راسي يا راسي، ولكن انا ما عمري غنتنازل على هذا الملف. ديروا اللي بغيتيو، ضربوا فيا، سبوا، هددوا، عايروا، انا ديما مع الحق وربي غينصرني، الحمد لله عليكم غيحفظني منكم. انا ديما كنفوض امري لله، الله اللي تيحفظني والله اللي ساترني والله اللي معاوني. علاش انا ديك السيدة ملي مشيت للدار ديالو عزت عليا ديك الام وديك الاب وديك الاخت، عزوا عليا، وبالاخص ملي عرفت البنات صغار والام اللي ماتت صغيرة وداكشي اللي عاودوا لينا واللي سمعنا واللي يعني بقى فينا الحال. يعني كيفاش نتوما ما يبقاش فيكم الحال اللي كنتم عاشرين معاهم وعارفين الداخلة والشدة والفاده وضاربين الطم، كيفاش ما بقاش فيكم الحال ومازالين تتستروا على الحقيقة ومازالين كتعاونوه؟ يعني كنتمنى من الله الضمير ديالكم يصحى ويتندم عليكم الحال وتكونوا صوت الحق لا صوت الباطل، تكونوا صوت الحق لا صوت الباطل، لان الحق ديما يعلو، واخا يطلع الباطل حتى تيطلع، وصوت الحق كيطلع فوق منه ويتربع، لانه هو عرش الحق هو الله. غنتكافاو بهذا ال live بحال ديما. انا كنتواجد في مدينة صفرو الغزالة، عجبتني اليوم هذا النهار مشمش، قضيت شي غرض فيها وكملته، دابا صافي غنمشي نرجع لفاس، لان عاود غدا عندي الجمعة، عندي قنيطره ان شاء الله، عاوتاني غدا الصفر بكري، النواض بكري، قالك بالذهب مشري. يلا bye bye عليكم بحال العادة، مح عليكم المتتبعين ديال اختكم نزهه العلاوي، المتتبعين ديالي الزينين الغزلان. الاذكياء ديالي اللي كتفهموها وهي طايره، وديما نتوما صوت الحق والصوت المظلوم اللي باغيين الحق ديال ديك المرحومة، باغيين في اقرب وقت، اقرب وقت باغيين تسمعوا الحقيقة وتسمعوا من اللي داس لها السم، شكون اللي وصلها للقبر. شكرا لكم وشكرا للتتبع ديالكم، وكنموت عليكم. يلا باي باي عليكم وشكرا. بغيتكم ديروا لايكات لايكات بزاف باش يطلع هذا الفيديو، باش يوصل صوتنا يكون مسموع ديما. بغيت انا يعني يكون تحقيق صارم ودقيق باش تاخذ ديك المرحومة تاخذ الحق ديالها. يلا باي باي عليكم وشكرا لكم.